Je lance un appel البابا. معظم الناس في وهران راهم حابين بابا يدي l'équipe، يجي il prend l'équipe، وإلا كان به جباري، جباري il va quitter، ينظم l'équipe ويخدمها كما كان يخدمها بكري. Mais يجبدوا صواردهم ولا يفتحوا la capitale de la société. يا اخي انا نهضر ب langage واضح، انا ما عندي حتى مشكل لا مع بابا لا مع جباري لا مع محياوي لا مع واحد خلاف. Je n'ai aucun problème avec personne. Je déteste d'être frappé par derrière. Je n'accepte pas. إلا كاين واحد حاب يحكم، je parle particulièrement parce que راني قلت انايا إلا حاب بابا يحكم l'équipe مرحبا، ما كاين حتى مشكل. واني نقول لبابا بلي باش بزاف وهرانيين وهرانيات حابين بابا يكون على tête de l'équipe، parce que قال لك نهار كان شادها كان يفينونسي وكانت l'équipe مليحة وكانت كذا وكان كذا. انا نمشي في الطريق، الا الشعب قابل انا نمشي ما عنديش مشكل. ولا راه يجيني جباري، جباري c'est pas un problème، نحيوه جباري كاش مشكل. بصح راني نقول لكم انا لحد الساعة الدقيقة اللي راني نتحدث فيها ولا واحد يقدر يهضر معاك ولا يجاوبك à l'exception de جباري، هو الوحيد اللي au moins راه يجاوبك، il est là comme interlocuteur. باش يكون الواحد واضح، parce que انا هضرت la dernière fois قال الوالي بلي باش نهضر ومن بعد ولا، انا ما نوليش، انا والله ما نولي، انا نهضر الحق. Je dis pas بلي باش ملاك هابط من الجنة ولا حاجة، ولكن l'unique interlocuteur كي تعيط له يجاوبك. وعيط لبابا درك لقى التليفون مغلوق، عيط له درك لقى التليفون مغلوق. انا je l'ai appelé plusieurs reprises.